رجعيها لبلاصتها. هز بنقطع امشي. الو، واش راكي؟ ça va بخير؟ الحمد لله. والله غير عيط غير نسقسي على هذيك الطفلة الباك كيفاه راهي. شفتي طولوا لنا في النتائج، ما قالوا لناش حتى وقتها باش الواحد يستناهم يدير حسابه. معليش معليش. وكيف راهي بنتك؟ راهي بال stress. معليش معليش، ها هذا هو الباك. معليش معليش. قولي لها قالت لك عمتك اللي تحبك وتموت عليك، قالت لك ما تتقلقيش. معليش قولها ما تقلقيش، وزيد هذا راهم غير النتائج. كانت تشوفي انا بنتي ماهيش كاع مقلقة، parce que قرات بنتي ودارت les cours وخدمت مليح. حنا رانا مقلقين غير على la moyenne شحال تجيب، عبا كيما انت بنتك مقلقة تجيب ولا ما تجيبوش. كون قرات ما يحكمهاش stress. لا لا والله ما كيف كيف. انا بنتي قرات وتعبت وعلى بالها واش دارت في الباك واش حطت، تستنى غير في المعدل شحال. ان شاء الله يا ربي تدخل médecine، ما ديرش droit. معليش. المهم قولي لها باللي سقسات عليك عمتك وقالت لك ما تتقلقيش ونحبوك ورانا واقفين معاك. جبتي ولا même اذا ما جبتيش معليش، c'est pas la fin du monde، وتعاودي العام الجاي مازالك صغيرة. malgré انت جاتها راها متزوجة بولادهم، بصح مازالت صغيرة وتعاودوا وعندها الوقت. علاه تتقلق مسكينه؟ قولها ما تقلقي ما والو. اني قولي لها bisous. صحة صحة. دايرين روحهم مقلقين شغل قراو. انا على بالي بلي بنتي تجيب الباك. شوفوا بناتكم.